عمي انتم صدريين، دزوا لكم فحله، خل تجي تسولف. بس اريد فد امنيتي يجي واحد يقول انا صدري ويعرف يسولف ويعرف، ماكو ابد. سمعت. لا وعي، لا ثقافه، لا كل شيء ماكو، كل شيء ماكو. حبيبي. هاي صار لي ايش قد على اني الشاشة يشيرون ال live. صار لي ايش قد؟ صفحة والله جديدة. العظيم صار لي تقريبا 12 سنه، 12 سنة انا بهذا المحتوى وانشر على الشهيد القائد، والحمد لله والشكر هاي الناس موجودة وتشهد لي. امنيتي اصادف واحد مؤمن ومقتدى الصدر يعرف يسولف ويحاجج ورزن. ماكو ماكو. ولا ايش بيكم انتم؟ وين طلعتونا؟ والله اتخبى. ايه، فيقول لي كان صغير يخاف، هسه كبر ما يخاف. يعني يعترف، هو يعترف بزمننا يخاف. إيه، مو زمننا راح يرجع، معناته راح يرجع يخاف، يدز لنا برقيات تبركه.